أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم عجل فتوبوا وإذ قال موسى قال को जल्दी कहना लाम को जल्दी وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون صدق الله العظيم.